ومعنا في الاستوديو أمير قبيلة العوازم فلاح بن جامع. ما هي الرسالة التي توجهها إلى الشارع الكويتي قبل الانتخابات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الليلة المباركة وفي هذا اليوم الذي تقترب الكويت من أفراحها أعيادها السنوية اللي هو عيد التحرير وعيد الاستقلال، تنعم الكويت الآن في أفراح أخرى وهي الديمقراطية والأجواء السائدة الآن في هذا الجو المبارك. وأتمنى من الله العزيز الحكيم أن تكون أفراحها مستمرة إن شاء الله بالبركة والتوفيق. كما أتمنى أن يكون إن شاء الله الشعب الكويتي أن يحسن اختياره في مرشحيه لكي يختار الأحسن، وحث أبناء الشعب الكويتي حضر وبدو وشيعة وسنة على التصويت للرجل الصالح بغض النظر عن من يكون. فهناك منحهم الدستور 4 أصوات للجميع، ويجب أن تعطى 4 الأصوات للرجل الصالح. وحث أبناء هذا القبائل كما حث البدو والحضر واللي هم الأخوان الشيعة على أن يصوتهم للرجل الصالح بغض النظر عن من يكون، سواء يعني من الفية اللي هم ينتسبون إليها أو للفيات الأخرى. وإنما أطلب من الله سبحانه وتعالى أن يكون التصويت لرجال صالحين ومن أحرار الكويت الذين لا يكونون من النطيحة والمتردية ومكر السبع، بل يكونون من الرجال الصالحين اللي يحطون أولا رعاية الله بين عيونهم ومن ثم مصلحة الكويت فوق كل شيء. نعم. ماذا تعكسه الأحداث المؤسفة التي وقعت أمس بالعدلية؟ هذه الأحداث المؤسفة التي وقعت أمس هي سبب لضعف القانون أو لضعف تطبيق القانون على من كل أخطاء، وهذه الأشياء اللي حصلت متوقعة. وإن كانت الأمور تسير على هذا الوضع سيكون الوضع المقبل أتعس من هذا الشيء. فمنذ 4 سنوات أو 3 سنوات بدت أبواق فاسدة، كما بدت ناس تبحث عن الفتنة. فهناك من يدعي أنه يملك الكويت كأنها سيارة مشتريها، وهناك من يدعي أصوله في الكويت أقدم من الناس، وهناك من ينفي أشياء أخرى، وهناك من يحض على فية دون أخرى ولا يلقى لها أي رادع. كما هناك إذاعة أو إذاعات تطبل مع هذه الأشخاص، المفروض أن هذه الإذاعات تكون بوق خير وليس بوق سو على البلد. أما بالنسبة لما حصل أمس فهو سببه هو ما حصل في تردي الوضع أو عدم تضبيط القانون وترك الحبل على الغارب حتى وصلت الأمور إلى ما وصلت عليها الآن. وأنا أطلب من الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه الأخيرة وليست بعدها مشاكل أخرى. نعم. ما حقيقة دعمكم لحاملي الشهادات العليا من قبيلة العوازم في الانتخابات؟ العوازم هذه السنة لهم مرشحين وكلهم يحملون شهادات عالية. نعم. هناك عدد من الشباب يحملون شهادات عالية، وكانوا في المنطقة الخامسة لا يقرب من 7 رجال أو 6 رجال، منهم 4 طلعوا في اختيار، ومنهم 2 هم انفسهم وفرضوا انفسهم على أساس أنهم طلعوا مثلا مرشحين ضد هذه الشغلات. أنا صراحة لم أكون مع الفرعيات، ولكن هم جبرهم على هذه الأشياء وحصل على ما حصل عليه، ولكن أؤيد الاختيار اللي حصل لأنه أطلع رجال ممكن أن تصل إلى شيء ترتجيه القبيلة منها. فأرجو أن يكون إن شاء الله مرشحينهم. كما أن هناك رجلين، أحدهم طال عمرك كان يعني رجل التزم في من البداية وكان له دعم من القبيلة وأيد هذا الرجل، وهناك رجل آخر هو بعد رجل محامي ورجل عنده مثل ما تقول القدرة، ولكنه اختار أن يرشح نفسه هذا لما كانت مواقفنا على أن الفرعيات محرمة أو مجرمة، فهو نزل لهذا الشيء. لكن أتمنى أن يكون إن شاء الله اختيارهم هذه القبيلة اختيار صالح. أما في المنطقة اللي هي المنطقة الأولى فشانهم شان إخوانهم اللي هم الشيعة وحضر في هذه المنطقة، وهناك كفاءة في القبيلة، منهم من يحمل دكتورة مع الاقتصاد، ومنهم من يحمل دكتورة أخرى في التربية، ومنهم المحامين، ومنهم المهندس، ومنهم هذا المحامي، ومنهم كذا. لكن أتمنى من القبيلة لا تكون تخاذل في أي شيء. أرجي من قبيلة العوازم أن تكون تعطي 4 أصوات كاملة،
وبغض النظر عن من يكون، هناك مرشحين يستحقون الصوت، فإذا كنت غير مقتنع في هذه القبيلة مرشحين القبيلة فأعط من أحرار الكويت الذين لم يكونوا من النطيحة والمتردية ومأكل السبع. وهي في قبيلة العوازم لا ترضخ لضعوف الناس اللي كانوا يمشون حذر الكنترول والآن يتبجحون ويدفعون الهدايا يمين وشمال ويقول نحن من نحميها ونحن الذي سنقيمها ونحن. الناس تعرف هذا الشيء ولن تطوف على أحد. وهناك رجال منهم قد استلموا الوزارة، ومنهم من كان نائبا، ومنهم من كان هذا نائب في مجلس هذا البلدي، فهذا يعرفونها العوازم أكثر مما أعرفها أنا. ولكن أرجي تكون مواقفهم واضحة، وأن يصلوا نهار الانتخابات أن يحضروا ويدوا الأصوات كاملة 4 للمرشحين العوازم أو للمرشحين الفيات الأخرى التي لها مثلا القدرة من أبناء الكويت البررة الذين لا يرضخون إلا لله سبحانه وتعالى واللي رفعت سمعة الكويت. وأتمنى أن يكون أن مرشحين هناك من مرشحين العوازم من لديها الشهادة والقدرة أن يقود هذه القبيلة. نعم. فأرجو ألا تكون القبيلة أنتاجها مثل ما كانت سابقا، فهي أنتجت ناس لم تستفيد منها القبيلة ما يقرب من 20 عاما، فهم عديمين الجوبة ولا فائدة منهم. أرجي ألا تكون حتى وأنا أوجه هذا الكلام حتى الأقرب مال هذه الناس أن يكونون أحرار، واللي يختارهم بين العز والإهانة، فهم جربوا ما شافهم وعرفهم، فقد انكشف الخيط الأبيض من الخيط الأسود وقد تبين كل شيء. والآن عرفنا أن هناك من هو يدفع يعطي الهدايا، وهناك من هو يدفع الفلوس على الفقراء والمساكين، والآن خبر أمس كان بفلوس وخبر اليوم كان بلاش. وأرجو أن لا يكون العوازم ضحية مرة أخرى لمن ناس لا يستحقون هذا المكان. نعم. كيف ترى الوضع بعد الانتخابات إن شاء الله؟ بعد الانتخابات أتوقع إن كان المجلس مجلسا قويا وهناك حكومة قوية، أتوقع ومنعم الله من أن يكون أحد المجلسين أضعف من الثاني، فسيكون الموقف مثل ما كان إن شاء الله على ما يرام، وستكون الكويت سائدة، وهناك ستكون الأمور إن شاء الله من حسن إلى أحسن، وأتوقع أن تتم إن شاء الله الأمور بسلام. وأرجو من الله أن يكون اختيار الشعب الكويتي، وأنا أوجه هذه الكلمة على الشعب الكويتي من الآن، فهو الآن لم يبقى إلا صوت المعركة وصوت الصناديق. أرجو أن يحسنوا اختيار ناخبينهم واللي ابتعدوا عن الضعف وعن الإهانة. نعم. أرجو أن يصوتون لمن يستحق الصوت بغض النظر عن من يكون، فالناجح هو الكويت قبل كل شيء. نعم. وأرجو الابتعاد عن الحزازيات، وهذا بدوي وهذا حضري وهذا شيعي وهذا سني. أنا أسمع من طرح الأعضاء أو المرشحين أحد بيحولها الدولة الأموية، واحد يحاول بيعدل دول الخليج، واحد بيعدل، ونحن لا اللي نرضى حذر المشاكل بينما هو يبي يعدل العالم الخارجي. فهل هذا يعقل؟ فهل يعقل أبناء الكويت أن يكون هذا حضرين وهذا بدوي وهذا سني وهذا شيعي؟ متى سمعنا بهذا الشيء؟ لا بنسمع بهذا الشيء من هذا مرشحين. وهذا بعد أن عرفوا، أنا أعتقد هذا طلع من ناس معينين بعد أن فقدوا الكيكة اللي كانوا يتمتعوا فيها. سمعنا من قال أننا لا انتهى شهر العسل وسننهيها وانتظر ما القادم، وسمعنا من قال أن هناك أننا سنحولها دولة أموية، وسمعنا من قال أني سنتفريش الناس، وسمعنا من قال أني سأدوس على الناس، لكن هيهات نحن نقول أن من كان يتخيل في راسه هذا الشيء عليه أن ينزل عن راحلته، وأن يعرف أنه مكانه الحقيقي، وأن يكون مرشحا تشريعيا ليس رجل يتبجح على الناس ويفرض عليهم سيطرته. نعم. فنحن ابناء الكويت ولا نتبجح على أحد، نحن مع حكومتنا ومع دولتنا وفي العلم الغالب، لكننا نرفض التهديد والوعيد، ولا يمكن أن واحد يقبل مثل هذه الأشياء التي لا فائدة منها. نعم. فهل يعقل أن يجي رجل يقول أني سأدوس على رقاب العالم، وهل يجي عقل يجي رجل يقول اني سنتفريشهم، وهناك رجل ديني يقول لك انا مثلا اعطوا الرجل هذا اذا كانت الفتوى كذا كذا، يحمل العصا والعمامه ويقول لك اني انا كذا كذا، وفي نفس الوقت هو لا يعرف الا بس هو هذا يتكسب اصوات الناس حذر ذات الدين. لو كان الرجل هذا دين وعلى صحيح ما كان يقول هذا الكلام، عليه ان يذهب الى المسجد ويبتعد عن قالت هذا فلان طال عمرك يستحق وفلان لا يستحق. كل اهل الكويت يستحق، نحن نقول يستحقون، لكن اين هو يوم كان في المجلس سابقا؟ هل شيف من شيء هو الرجل هذا؟ نحن رجالك هذا يسموه الامير، نحن رجالك عنا، نحن نقول كل الكويت رجال يسموه الامير، لكن هل على القدح في عروض الناس والمدح والكلك؟ المدح والكلك لا يمشي. هذا واحد رجل يقول كان مثلا
سووا هاللون ولا وفتي يستحقون فلان يستحق وفلان يستحق. هل يستحق؟ من هو اللي يستحق هذا الرجل يقول؟ هل يستحق شنو؟ يعني احنا نقول نحكم عليه هو، ما نحكم على الرجل اللي ما وصل لحد الان، اللي ما وصل ما ندري عن حد. لكن افتاوى وهو نفس الشخص يمكن 4 دورات ما سوى شيء، هو بنفسه ما سوى، مشاكل وضلالات ونوب زعلان ونوب الراض، الثاني نفس النتيجه. لا نشوف مثلا كل واحد يتوقع عصا مثل عصا موسى اللي يقول واللي فيها مآرب اخرى، لا اكثر ولا. هذا اللي عاد يجب ان يكون هناك صحيح. وانا اطلب من اخوتي اللي هم ابناء الشيعه عليهم ان يكونون كويتيين حقيقيين، وان يكونون صريحين، وان يعطون من يستحق الصوت، وليس بنت عدل الدين وياخذهم انا بسوي واسوي. عليهم يعرفون من هو اصحاب الحق ومن هو اللي فعل خيرا او فعل سوء. احنا الان في بلد واحد، والكويت سفينه ان غرقت ستغرق على الجميع. نعم. الكويت سفينه اذا غرقت فسيغرق الجميع. نعم. يجب ان نكون مع بلدنا ومع حكومتنا ومواقفنا واضحه، ولا يجب ان نحسب كم يدخل جيوبنا ولا ندخل حدر الميكروفونات ونحسب ما يدخل في جيوبنا واحنا تبعت هذا الكنترول. متى ما تكلم لي واحد على حدر الريموت اركب. يجب ان يكون عضو عليهم ان يختارون ابناء الكويت من الناس الصالحين الذين اذا طلعوا في المجلس قالوا ما الحقيقه. احنا صحنا على المعارضه وقلنا مع ان المعارضه مخطئه وقلنا المعارضه غلطان، ولكن في الحقيقه تبين كل شيء. ها هي الان الناس تبدت في كل شيء. لا تسمع الان هذا فلان يعطي فلوس ويوزعهن في الخارج، وهذا يعطي فلوس ويوزعهن على الفقراء والمساكين، وهذا بل الناس بتصل داخل السجن على 3 قصود و4 اقساط ما اعطيهم شيء. هل هم بيت الزكاه؟ هل من اين جت هذه الاموال؟ او من اين عطيت هذه الاموال؟ نعم. فهل هذول في صالح البلد؟ اين مواقفهم اثناء التصويت على 50 دينار؟ اين تصويت؟ نعم. من عطى 50 دينار اللي 100 فلس يزيدون لي 100 فلس، وهذا اين تصويتهم على توزيع المناطق؟ اين تصويتهم على هذا؟ كل هذا 9 حكومات كلها في ما يقرب من 3 سنوات كلها على شنو؟ تبين في الاخير ان كل يصوت حسب ما اثمانه. تبين هذا الشيء معروف الان، معروف الان ان كل كان يصوت حسب اثمانه، ما كان يصوت عن قناعه او كان يصوت على شيء. الان يجب اهل الكويت ان ينظرون حقيقيا ويطلعون رجالا لا يخضعون الا لله ولهذا البلد. والكويت فوق كل شيء، تستاهل كل شيء، ولا تستاهل ان تكون تباع بين ناس معارضه وناس تابعه وناس كذا. نحن ما احنا معارضين للكويت ولا في احد معارض للكويت، ولكن معارضين للحق والباطل، واضح الحق والباطل. نعم. هل يعني مثلا ما سمعنا عن القبيضه او ما يسمع من ذلك الملايين اللي سمعتها، ممكن هاي تدفع لها تبني لها 20 مستوصف او تبني لها مدارس، من ياخذ؟ خذ 10 أنفار. هل ثوبوا ما كانوا يفعلون هذا الناس؟ الان طال عمركم حضر التهم وتحت طال عمرك طالت القانون. ارجو ان يكون القانون حقيقيا وليس طال عمرك قانون مطاطا بعد عفى الله عما سلف وتروح مثل القضايا الثانيه حضر ادراج وانتهى كل شيء والخير تطلع لا شيء. أنا أقول للشعب الكويتي عليه أن لا يدفع ثمن الضعف، أن الضعف لا يجر إلا الضعف. نعم. عليهم أن يختارون بين الكويت وبين الثمن. من كان حرا فليعز الكويت وليكون موقفه موقف على الكويت وموقف الكويت مع العدل، ومن كان مشريا فهذا ذنبه، هذا شانه. نعم. نحن نحب الحق ونكره الباطل. أين ترى الحكومة؟ نعم. في المواقفها السابقة، الحكومة، ما رأيك بالحكومة؟ والله في اللي حصل كله ترى سنين طافت ترى ما في مجلس، هو المجلس مجلس الأمة ما في مجلس. عند استجواب وقفوا المجلس رئيس مجلس الأمة شهر كامل ما في مجلس. وعندما يجي شهر 6 3 جلسات سلقوا الميزانية ومشوا. هذا اللي حصل، ما شفنا مجلس حل. ترى ما شفنا مجلس حل. استجوابات وصياحة وكذا ما شفنا مجلس. الحكومة تجلس ولا ما تجلس، عينت مختار، عينت طال عمرك ترقية الضابط، هذا اللي لا بنيان ولا مشاريع ولا شيء. وفي الأخير هذا اللي حصل، كل شوي بيستقيل وزير وكل بيستقيل هذا اللي حصل، هذا اللي حصل. ما شفنا احنا سنة طافت ترى ما فيه ديمقراطية عندنا ولا عندنا مجلس، وإذا كان المجلس اللي يجي نفس المجالس الماضية فعلى الكويت السلام. يعني هذا الناس ما هي إلا طال عمرك كراسي وفترة معينة وعقبة مع السلام. أنا أشوف يعني الأشياء حتى الآن اللي داير الآن في البلد، يعني العام طلعوا الناس على شهادة المدارس وطلعت نتائج جيدة وكذا. الدولة ممنوع تدرس برا، ممنوع، ما في معاهد، ما في جامعة، ما في شيء. الآن يعني وقفوا درجات العالم على أساس نتيجة العام. زين
أنا عاقب على طالب الناجح من العام، عاقب على درجته السنة هذه، بأي حق؟ وين هذا؟ الدولة قوية، دولة عندها القدرة، دولة يعني تخصم من الناس على أساس شنو؟ وليش مظاهرات طلبة متوسط ثانوي وكذا؟ على أساس وصلت لأن كل واحد يظهر على الثاني وكل واحد طالبته، حتى أصحاب الابتدائي والمتوسط يطلعوا.